اهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من فلسفة. لو يعني تعرفون الخيط الخرابيط اللي اقولها تجي على بالي احكي لكم هي. الصراحة اني مو زينة، زين الحمد لله على كل حال، بس ما اعرف قعدت اليوم ما اعرف هيجي ضايجة من الله، استغفر الله، لا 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 مو ضايجة من الله، يعني انه هيجي ضايجة. فظليت قاعدة على القنفة اطمش تلفزيون الى ما اعرف ايمتى، قبل شوي ونعس الساعة تعرفون 6 يمنا. قمت قلت لازم اسوي شي قبل ما يجي دان، طبخت، غسلت المواعين، بعدين حطيت هاي المسكارة، والصراحة حسيت شوي وانا احسن هيجي، يعني ما اعرف. زين، وبعدين حطيت extra شغلات، بس ما ردت انه اطلع قرقوز، okay. واختاريت لي هذول المراودز او التراجي، يلا يابا حتى لا تزعلون. اعتقد هذول مرة ان بنات اشتروا لي، هم كنت اشتغل معاهم، كان عيد ميلادي او ما اتذكر بالضبط. وحطيت لي عطر شوي ونا، يعني كل شغلة اسويها حسنت مني، يعني هيجي تعرفون من تشحنون التليفون يصير 10%، 20%، هسه تقريبا وصلت الى 30% عطر. okay، هذا عطري المفضل، اموت عليه. بعدين تذكرت قلت شنو بالله آية، شنو اني كنت صديقة اختي لبست فستان بخطوبة اختي يجنن كان زين، فاني قلت لها صفا ممكن تقولي لي يعني تعطيني ال link، دزت لي هو واشتريته، وصار له من بداية الاسبوع موجود، ما دحقت عليه، ما اعرف ليش، همينة خنزرت عليه او قلبت، المهم لبسته هسه اشوفكم هو. المهم كان طلع عليه يخبل، وانا هسه ارسل لها رسالة قلت لها صفا ما يخالف انزل صورتك، بس بعد ما ردت لي، اذا ردت لي احط لكم الصورة تشوفوها، اذا ما ردت لي معناته ما قبلت او طولت، واني يعني تعرفوني اريد اخلص الفيديو وانزله، صار لي فترة ما منزلت لكم هو. هذا هو الفستان، الصراحة حلو، شنو رأيكم؟ هذا هو، شوفوا الفستان علي كان طالع عليها الصراحة كلش حلو، اني غرت وش اسمه، بعدين ما حبيته، okay ما حبيته علي، حسيت انه لازم لون ثاني، ما اعرف، لانه العرس اللي اني رايحت له تقريبا بنهاية شهر 10، واحس انه يعني هيك يحتاج لي لون اعمق. جيت اقرا كتاب، نسيت انه المناظر مالتي شلون راح اقرا، فرحت جبتهم وقعدت عاد اقرا هسه الكتاب اسمه The Prophet مال جبران خليل جبران، صغيرون الكتاب ترى هالقدوته 90 صفحة، وصلت صفحة 29 وما أعرف يعني I'm not feeling it الصراحة، I'm just like not feeling it، ما أعرف انتو قولوا لي انتو قاري قبل لو لا. اشتريته بالإنجليزي لأنه هو مكتوب إنه هو بالإنجليزي انكتب، فقلت لازم أقراه باللغة الأصلية، ولا شنو رأيكم انتو؟